شو سر هالجمال؟ اسم الله. هو نسرين الجمال منه الجمال الخارجي. انتقدتي من فترة مارسيل غانم، قلتي اسلوبه شوي اوقات. انا مدرستي تختلف عن مدرسه مارسيل. قيم الاعلام بعلامة، شو بتعطيه اليوم؟ صار مين ما كان عم ينكب على الشاشة. تلفزيون لبنان هو ابن الدولة. وين الدولة؟ وين الدولة؟ قولوا لي شو في شي ظابط؟ نحن عايشين بهالبلد ستروبيا، ستروبيا 100%. عالبكلي مصيف مع نسرين زواهرة، الجمعة 9:30 المساء على الجديد.